آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. أرحب بالسيد الرئيس، رئيس جماعة آيت ملول، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في جهوده. نرحب بالحاضرات الفضليات. نحن جد سعداء بهذا اللقاء الطيب المبارك بساكنة قصبة الطاهر. ايوا هذا اللي عنده 10 سنين راه 100,000 غير ديال التاخر ما سجل، زيد عليه هذا الشيء. حنا ما بغيناش الناس مستقبلا اللي قدام ان شاء الله يوحلوا ويطيحوا في هذه المشاكل. علاش كنقول لهم دابا جيب الوراق ديالك وجي صايب ال plan ديالك، لان هذه الفرصة حنا دابا فتحنا الفرصة كثيرة للناس ان شاء الله، ولكن غادي نصبروا واحد شوية حتى نبدلوا هذا الامر هذا هنا واحد الشهر ونص ولا شهرين. اشنا هي؟ درنا واحد الاتفاقية مع الهيئة ديال المهندسين.